تحياتي. فيديو اليوم هو عبارة عن موقع كنز من مؤثرات الصوت. نعم، أي شخص بده يشتغل محتوى بده يضيف مؤثرات صوتية عليه التوجه لهذا الموقع اللي رح أتركه بصندوق الوصف. من هالمربع الموجود هون نحن بنختار أي شيء نحن بدنا نبحث عن مؤثر صوتي خاص فيه وبنعطيه بحث. رح يطلع عنا مجموعة من النتائج ممكن نحن نتسمع عليها ونحملها لنستخدمها في صناعة المحتوى. إذا عجبك الشرح لا تنسى الإعجاب بالفيديو.